السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالبات الصف السابع اليوم رح نبلش بوحدة الثانية اللي هي بتحكي عن التغير الاجتماعي. رح نبلش بالدرس الأول اللي بيحكي عن طبيعة التغير. بداية خلال هذا الدرس رح نتعرف شو يعني التغير، ما هي أنماط التغير. أيضا رح نحكي عن التغير على مستوى الفرد، مستوى الأسرة ومستوى المجتمع، وتغير إيجابي وتغير سلبي نتحدث عنهم. كنا بنعرف إنه بصير في تغيرات على بالنسبة للأدوار وعلى المسؤوليات اللي ممكن إنها تمر في الحياة الإنسان. هلا أنت وصغير بتختلف اختلاف كليا عن الأدوار أو عن الأمور اللي كنت تعملها أنت وصغير عن الأمور اللي كنت تعملها حاليا. يعني الأطفال هم صغار كانوا مثلا أمهم بتعتمد عليهم بيلبسوا لبس معين، بيلعبوا لعب معين إلى آخره. الآن أنت بس كبرت رح تتخلى عن بعض من هاي الأمور وكنت تمارسها، رح تغير دورك. والتغير والتطور بيصير في طبيعة الحياة، هذا إشي أساسي إنه يمر فيه الإنسان. والإنسان بيمر بفترات نمو مختلفة، يعني بتغير من طبيعة حياته، من أدوار ممكن يمارسها وطريقة تفكيره للأمور. والمجتمعات المختلفة تتغير وبتتطور انسجام مع التغيرات اللي تحدث في العالم. فإنه أي مجتمع في العالم لازم يصير يتغير، لأنه في تغيرات كثير عم بتصير داخل المجتمع، فإنه الإنسان بيلحق هاي التغيرات، فالمجتمعات بتلحقها وبتتغير وبتتطور. فعندي بس بدي معلومة هاي تحفظها، اللي هي بالسطر التالي هون: المجتمعات المختلفة تتغير وتتطور انسجاما مع التغيرات اللي بتحدث في العالم. يعني لما يصير في تغيرات في العالم المجتمع تلقائي بيتغير. هاي معلومة بدك تحفظها. الآن نتعرف على أنماط التغير. هلا أنماط التغير بتصير بأكثر من جانب في حياتنا داخل المجتمع. هلا في عندي هون اكتب لي سؤال: ما أنماط التغير في جوانب الحياة جميعها في المجتمع؟ هذا هو السؤال، ما أنماط التغير في جوانب الحياة جميعها في المجتمع. عندي واحد: في الأدوات والوسائل اللي بيستخدمها الإنسان. أول شيء من خلال الأدوات اللي بيستعملها الإنسان في حياته اليومية بتتغير من العصور أو من سنة لسنة بتتغير. وسائل النقل، مثل الأمثلة على هاي الوسائل الأدوات اللي بيستخدمها الإنسان. وسيلة النقل زمان شو كان على كانت الحية على الدواب، مثل الحصان، مثل الإبل، الحمار إلى آخره. بلشت تتغير، صرنا عن طريق العربات، صرنا القطار، صار في عندي سيارات، طيارات إلى آخره. أدوات البناء، تكنولوجيا المعلومات، كلها عم تتغير. تاني إشي من أنماط التغير: تغيرات في العلاقات الاجتماعية بين أفراد المجتمع. العلاقات الاجتماعية عم تتغير، يعني صار في التواصل ما بين أفراد المجتمع صار آخر إشي عن طريق السوشيال ميديا. يعني كانوا زمان يروحوا يزوروا بعض في بيوتهم، حاليا لا. اذا في اي مثلا بده يطمن على شخص برن على التلفون او ببعث له مسج الى اخره. 3. تغيرات في الادوار التي يؤديها الافراد داخل المجتمع. الدور اللي انت عم بتقوم فيه اتغير. بطلت مثلا هلا، ايام زمان كانت المراه دورها انها بس هي بالبيت ربة اسره تدير بالها على الاطفال الى اخره. الآن تغير دور المرأة صارت تشتغل، صارت تتعلم، صارت تنجز إلى آخره، بطلت ربة أسرة، فصار لها أدوار مختلفة. إذا هي أنماط التغير. ما أنماط التغير في جوانب الحياة الجميعية في المجتمع؟ 3 نقاط اللي ذكرناهم. الآن بدنا نيجي نتعرف على مفهوم التغير. شو بقصد بالتغير؟ خلينا نحط عرف عشان أشرح لكم إياه. حددوا معي. التغير هو التحول من حال إلى حال، أما بشكل جزئي أو كلي، سواء كان تحولا إيجابيا أم سلبيا، ويكون ذلك على مستوى الفرد والأسرة والمجتمع والعالم كله. بحكي لي هو التحول من حال لحال، يعني احنا بصير في تغيرات، بنكون على حال معين بصير على حال اخر، يعني على وضع احنا متأقلمين على الوضع هذا، صار في تغير وضعنا، يا بشكل جزئي او كلي. يعني التغير ما بصير كله بشكل كامل لكل جوانب الحياة. لما يصير بشكل جوانب الحياة كلها بسميه كلي، لما يشمل جزء واحد من جوانب الحياة بسميه جزئي، يعني جزء معين بس تتغير والباقي ضلينا زي ما احنا. بحكي لي هذا التغير سواء كان إيجابي أو سلبي. ممكن يكون هذا التغيير اللي صار كان إيجابي إلنا وللمجتمع وللناس، أما بأنه ممكن يكون هذا التغير سلبي ويكون إنه تأثير سلبي على المجتمع، سواء كان هذا الإشي إيجابي أو سلبي على الفرد، أسرة، مجتمع، العالم كله. تمام، هذا هو بالنسبة لتعريف التغير. الآن نيجي نحكي عن التغير على المستوى الفردي بالنسبة للأشخاص. شو صار؟ بحكي لي يمر الإنسان بمراحل متتابعة في عملية النمو. كنا بنعرف إن الإنسان من بابي بيكبر شوي، بصير يمشي، يزحف، يمشي، بصير خلص يعتمد على نفسه، يكبر إلى آخره لحد ما يكبر ويفوت الجامعة ويشتغل إلى آخره. فإنه هو مراحل متطورة في عملية النمو، ويتبعها تغير وتطور في المعرفة والفهم والسلوك. أنت وصغير المعلومات اللي أنت بتكون موجودة عندك أو الفهم أو المعرفة بتكون بسيطة جدا على حسب عمرك. كل ما بتكبر بالعمر بتزيد هاي المعرفة، بتزيد هاي المعلومات الموجودة عندك، فبالتالي بيصير هاي تغير وتطور فيها.
هذا الخط اللي أنا حددته معاك يمس، اللي هو يمر الإنسان بمراحل متتابعة في عملية النمو يتبع تغير وتطور في المعرفة والفهم والسلوك. هاي المعلومة مطلوب منك تحفظيها. بحكي لي يعد التعليم من العوامل المهمة اللي تؤدي للتغيير في حياة الإنسان. طب كيف التعليم ممكن يعمل تغيير في حياة الإنسان؟ فبتحطي لي عندك سؤال هون، يعد التعليم من العوامل المهمة في تغير حياة الإنسان، قبل كلمة يعد كيف. بصير السؤال كيف يعد التعليم من العوامل المهمة التي تؤدي إلى التغير في حياة الإنسان؟ 1 عن طريق ازدياد معارفه. أنا من صف لصف لما أكبر سنة وأنتقل من صف لصف المعرفة والمعلومات اللي عندي بتزيد. تاني شيء اكتساب مهارات جديدة، بصير في عندي مهارات جديدة، أنا سنة عن سنة اكتسب مهارات. كيف مثلا تطبيقات معينة لما يصير في عندي أمور عملية بطبقها داخل الصف. 3 يساعد في صقل شخصيته، في صقل شخصية يعني المدرسة، يعني عن طريق التعاون مع الطلاب إلى آخره، بتساعد أن يكون في عندي شخصية لهذا الطفل. 4 شيء تكوين اتجاهات ثابتة نحو القضايا المختلفة. وهي هي النقاط الأربعة اللي كيف يعد التعليم من عوامل مهمة بتؤدي لتغير في حياة الإنسان. الآن نيجي نحكي على المستوى الأسرة، كيف ممكن يصير التغير. بحكي لي تعد الأسرة المؤسسة الاجتماعية الأولى المسؤولة عن التنشئة الاجتماعية. هي معلومة بدك تحفظيها، إن الأسرة هي المؤسسة المجتمعية الأولى، هي المسؤولة عن التنشئة الاجتماعية، هي المسؤولة كيف تربية أطفال، كيف طلع هذا الشخص عنده أخلاق كذا، كيف تربيته. الأسرة هي المسؤولة عنها، هي الدور الأساسي. طبعا في أدوار مختلفة تلعب في التنشئة، يعني التنشئة يعني الأسرة، ولكن الأسرة هي المؤسسة الاجتماعية الأولى في التنشئة الاجتماعية، وتؤدي دور أساسي في سلوك الفرد عن طريق التربية اللي بتقدمها لأطفالها. بحكي لي مرت الأسرة بمراحل تطور عدة، سواء في شكل الأسرة، يعني شكل الأسرة كانت أول إشي ممكن خلينا نحكي إنها كانت الأسرة شكلها كانت أم وأب وأطفال كانوا صغار، كبروا تغير شكلها، حجمها كان أم وأب، بعدين صار الطفل واحد، بعدين طفلين. وظائفها الأم بس كانت، الأب كان يشتغل، صارت الأم تشتغل، كبروا الأبناء صاروا يشتغلوا، صار كل واحد له وظيفة. هاي كلها عن طريق تطورات اللي بتحدث. فهاي معلومة بدك تحفظي لي إياها نهاية السطر الثاني. مرت الأسرة بمراحل تطور عدة، سواء في شكلها أو حجمها أو وظائفها. هاي معلومة بدك تحفظيها. طيب نيجي على التغير على مستوى المجتمع. بحكي لي يتفاعل الإنسان مع محيطه الاجتماعي. حطي لي قبل كلمة يتفاعل كيف. بصير عندي سؤال، كيف بيتفاعل الإنسان مع محيطه الاجتماعي؟ عن طريق الجواب عن طريق العلاقات الاجتماعية والأدوار الوظيفية، عن طريق علاقته بالمجتمع مع جيرانه، مع سكانه، مع أقاربه. وشو هي الأدوار الوظيفية اللي بيقوم فيها، الوظائف اللي احنا بنقوم فيها مختلفة. فإنه هاي هي اللي بتساعد إنه يتفاعل الإنسان مع المحيط اللي هو الاجتماعي الخاص به. فبحكي لي فإنه مجموعة تغيرات على مستوى الفرد والأسرة بنعكس بصورة مباشرة المجتمع. يعني إذا لما يصير في تغير على مستوى الفردي ومتغير على مستوى الأسري، هذا رح يأثر على هذا رح يساعد على تغير في مستوى المجتمع كله. فإنه التغيير في المجتمع عملية مستمرة تحدث بين فترة وأخرى. هي معلومة كمان بدك تحفظيها. تمام. الآن بدنا نيجي نحكي عن التغير الإيجابي والتغير السلبي. احكي لي التغير بحد ذاته حالة طبيعية مستمرة استمرار الحياة، يعني طول ما احنا عايشين رح يصير في تغير بحياتنا. انت على مستوى طالب بالصف عم تتغير، حياتك عم تتغير، سواء كان أول شيء معلوماتك عم بتزيد، نمو في جسمك بتغير، المعلومات، طريقة الحياة عم تتغير. بالتأكيد التغير عملية مستمرة، وهي عملية مقبولة في المجتمعات ما دام ان التغير ايجابي لمصلحة الفرد والمجتمع. هاي معلومة بدك تحفظي لي اياها. متى بيكون ايجابي التغير؟ لما يكون لمصلحتي انا ولمصلحة المجتمع بسميه تغير ايجابي. اما لما يكون هذا التغير ضدي ومش لمصلحتي وبيأثر عليها بسميه تغير سلبي. لأن التغير بوصفه ظاهرة اجتماعية، منه الإيجابي منه السلبي. فالمجتمعات اللي بتسعى للتقدم والتطور تنبذ التغيرات السلبية بتقاومها، لأنه أي مجتمع بده يطور حاله وبده ينمي ويصير في عنده تنمية وتغير إيجابي لازم تنبذ كل التغيرات السلبية. يعني كل إشي سلبي لازم تمنعه يصير وتقاومه. ليه؟ لأنه هاي الآثار السلبية رح تمنع من تطور هذا المجتمع، ورح تمنعه من إنه يحقق الهدف الأساسي والمصلحة العامة للمجتمع. فحطي لي علل هون، علل للمجتمعات اللي تسعى للتقدم والتطور تنبذ التغيرات السلبية وتقاومها. على السؤال إنه ليه؟ الجواب لأنه لها آثار سلبية على المجتمع وتشجع كل تغير إيجابي يهدف لتحقيق المصلحة العامة للمجتمع. هذا هو الجواب. تمام. الآن في عندي إجابات أسئلة هون بدنا نحدد هذا التغير إيجابي أم سلبي. زيادة نسبة التعليم الإناث إيجابي.
انتشار ظاهرة التفكك الأسري سلبي، مشاركة المرأة في النشاط الاقتصادي إيجابي، قضاء ساعات طويلة أمام الإنترنت سلبي، العنف الأسري سلبي. هيك أنا بكون خلص معاكي مفهوم أو درس التغير، إن شاء الله إنه يكون واضح. مطلوب منك تحلي على الدفتر السؤال الواحد، سؤال 2، وبدي تحلي لي سؤال 3، 1 و2 و3 واجب على الدفتر، ويعطيكم العافية.